مش مصدقة انك شبعان، معقولة؟ تلاقيك أكلت في السوق أكلت في السوق؟ ما دقتش الزاد من امبارح مخك ده اللي فيه أنا شايفاه في عينيك، عمال بتفكر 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 <applause> إيه يا أخويا اللي شاغل بالك ما تقول يا موسى يمكن لو شربت كوباية قهوة فوق <applause> أنت اللي مالك مش على بعضك لا انا لك على اللي في قلبي عشان ما ينفعش اخبي عليك حاجه قولي لما ما تاخد مني الفلوس انا قلت مش مشكله يمكن دي عوايده وسبتك اخويا تتصرف على راحتك وبمزاجك بس انا بخاف عليك تقع السوق شويه فوق وشويه تحت ملوش كبير يا موسى يا بنت اللي عايز المكسب يتحمل الخساره هو السوق ده مش من اولها القمار محتاج حرفانه مفيش تاجر بيلعب قمار الا ما يكون واقف على رجله ومتمكن من ارضته في السوق قصدك ايه يا ان انا مش تاجر شايف ان مروحي من مصر لغزه ومن غزه لمصر كان قياسة ما اتعلمتش حاجه اياك فاكره ان التجار في السوق هناك بس والتاجر ايه مخ وقلب وانا راجل ما حلتوش غير التنين دول ولو اللي انت بتقوله ده صح لا يا اخويا رحت حطيت كل فلوسك في الراديوهات وفي حد بيتاجر في صنف واحد بس ما ينفعش تحط العطار بيتاجر في الفلفل وفي الكمون وفي الشطه ما ينفعش تحط فلوسك في حاجه واحده احنا يا اخويا بنتعلم التجار اللي قبلنا امال ليه؟ انت حافظه كلام وهبه ايه بالتفتوفة نكسك الشنب واللاسة وابقى قاعد قدام وهبه يا بت وهبه عايز للخساره اللي يكره ما يحبش الخير للناس افهمي يا اخويا انا بحبك وخايفه عليك انت لو خسرت هتكرهني ولو كرهتني انا هموت يا شيخه استفالي خير مين جاب سيره الموت والخساره دلوقتي انا ماشي صح فين صح دي ما تفهمني ده انا حتى المحل اللي كنت فاكره انك هتاخد وهبه في جيبك الصغير تعصف بعض انتوا الاثنين اعمل له ايه من ساعه ما شاف خلقته هو كرهني هحببه فيها بالعافيه مش وهبه اللي عرفك الطريق لغزه وعلمك التجاره كل حاجه ولا تنكر ما انكرش. بس انا اللي عايزك ترسى على بر مع اخوك بتكرهيه وبتحذريني منه ولا راضية عنه وخايفه مني عليه اللي بيني وبين وهبه هبقى فاهمهولك بعدين بس دلوقتي خلينا في مصيبه الراديوهات دي انت لازم يا موسى تبيع الراديوهات دي ان شاء الله بتمنها المهم ترجع فلوسك انا مش عايزه شكلك يبقى وحش قدام التجار ويقللوك في السوق عايزين يقول لك اهو عن اذنك التجار ليهم سوق وانا ليا سوق بكره تفهمي ولا ان شاء الله عنك ما فهمت نجوم رمضان معاك على واتش اشترك وما تخليش حاجه تفوتك